الله شو هاد. هيك كانت صدمتي وقت اللي دخلت على المطبخ على أساس ما في شغل، قايمة بدي أحضر غدا وأعمل هيك شغلات خفيفة. اتفاجأت بالطريقة السحرية رح يخلص كل شي، بس لا ما في، بدك تشمري عن ايديكي وتبلشي شغل وتنظيف. سلام وقت اللي انتي بتكوني عم تشتغلي وبيطلع صوت البيبي غير الشكل، فبدك تضطري تتركي وبعدين تقسمي شغلك على كذا مرحلة. كتير ناس بتعطيكي هيك جرعة إحباط وقت اللي بتقلك إنه إيه والله أنا بنظم وقتي وترتيبي يعني برجع لنظام حياتي بأول شهر مع بيبي صغير ومع أطفال. طبعا هذا الحكي ما صحيح، صعب إنك تنسقي أول فترة، بس بتحاولي إنك تعايشي مع الوضع وشوي شوي بتصيري بترتبي حياتك يعني مثل ما كانت وبترجعي لنظامك الجديد. كان جزء من يومي. خبروني انتو بالتعليقات كيف نظمتوا حياتكم بأول شهر مع بيبي صغير.